يا قدس معذرة ومثلي ليس يعتذر، ما لي يد فيما جرى فالأمر ما أمر، وأنا ضعيف ليس لي أثر، عار علي السمع والبصر، وأنا بسيف الحرف أنتحر، وأنا اللهيب وقادت المطر، فمتى سأستعر؟ لو أن أرباب الحمى حجروا لحملت فأسا دونها القدر، هوجاء لا تبقي ولا تذر، لكنما أصنامنا بشر، الغدر منهم خائف حذر، والمكر يشكو الضعف إن مكروا، فالحرب أغنية يجن بلحنها الوتر، والسلم مختصر ساق على ساق، وأقداح يعرش فوقها الخدر، وموائد من حولها بقر، ويكون مؤتمر، هز إليك بجذع مؤتمر، يساقط حولك الهذر، عاش اللهيب ويسقط المطر.